هتعمل ايه لو عرفت ان روح مراتك اللي ماتت موجودة حواليك وبتحاول تبوظ حياتك مع مراتك الجديدة، والناس كلها بيكونوا فاكرينك مجنون؟ بيبدأ الفيلم في سنة 1937 في بريطانيا، لما بيكون الكاتب تشارلي قاعد بيحاول يكتب بس ما بيكونش عنده اي افكار، وبيحاول انه يكتب كتير بس ما بيعرفش، وبيقوم يشغل موسيقى بصوت عالي وبيحط مشروب وبيبص لصورته لما خد جايزة الكتابة بيأس، وبتسمع مراته الصوت بتاع الموسيقى وبتخرج من القصر اللي هي عايشة فيه للبيت الملحق اللي تشارلي بيكتب فيه على طول، وبتقول ان الناس في الدول المجاورة اكيد سمعت صوت الموسيقى، وبيطفيها تشارلي وبتشكره مراته، وبعدها بتروح وبتطلب من الخدامة بتاعتها إيديس إنها تحضر الفطار ليها على طريقة هوليوود، وبتحضر فطار تشارلي وتوديهوله، وبتروح إيديس لرئيسة الخدم إدنا وبتقول لها على الفطار، وبتقول لها إدنا تودي الفطار لتشارلي بس تاخد بالها إن العيش المحمص ما يبردش وإلا هيرجعها بيه، وبعدها بتاخده إيديس وبتروح بسرعة لتشارلي. بيبص تشارلي للعيش وبيقول لإيديس إنه بارد، وبيفضل يقول لها كلام معقد من الكتابات بتاعته وبيرجع الفطار معاها تاني. وبعد شوية بتكون روز مرات تشارلي واقفة مع راجل مهم، وبيرمي تشارلي شنطة من الشباك وبيتكسر وبتقع على تمثال يوناني وبتكسره هو كمان. بتروح روز ليه وبتقوله ان هو كاتب كويس ولازم يكتب افضل حاجة عنده وما يخليش عدم الكتابة يزعجه، وان هو بيحاول يكتب فيلم بس ما بيكتبش قصة حربية. وبعدها بيقع منه الكتاب وبتشوف فيه صورة ألفيرا مراته القديمة اللي ماتت، وبيقول لها انه لقاها وسط الكتب، بس روز بتقوله انها مش هتتضايق لو عرفت انه كان بيبص لصورها، ولو ماتت في يوم هتكون عايزه انها توحشه ويبص لصورها زي ما بيشوف صور ألفيرا. وبعدها بتروح روز وبتلاعب فيوليت صاحبتها تنس، وبتكون متعصبه وبتقول لها انها شافت تشارلي بيبص لصوره ألفيرا، بس فيوليت بتقول لها انها مش محتاجه تقلق من حاجه وتمشي حياتها، وبتقول لها حياتك هتمشي حتى لو هتخونيه مع حد تاني. وبيكون تشارلي قاعد هو وجورج جوز فيوليت وبيحكي له عن مشكلته في الكتابه، وبيقول له جورج ان كل كاتب ناجح بيجيله وقت وبيقع، بس تشارلي بيقوله انه كمان مش كويس في العلاقة مع روز، وبيديله جورج حبوب وبيقوله ان دي هتساعده. وبعدها بيظهر تشارلي وهو بيسوق العجلة بنشاط كبير قوي وروز راكبة وراه، وبتقول له روز ما ينساش العرض بتاع بالليل. وبالليل بيوصل تشارلي مع روز وفيوليت وجورج للعرض المسرحي بتاع الساحرة أركاتي، ولما بيدخلوا بيشوف جورج الخدامة بتاعت روز وبيقول لها عليها، بس روز بتقول له ان إيديس مهتمة بالعروض دي من وقت وفاة اخوها في الحرب في اسبانيا. وبيبدأ المساعد يقدم أركاتي وبيقول للجمهور انها هتعرفهم النهارده إجابة السؤال بتاع هل في حياة بعد الموت ولا لأ. وبتبدأ تتكلم أركاتي وبتترفع عن الأرض، وبيظهر المساعد وهو بيرفعها بالحبل وبتتكسر دراع الآلة وبتقع أركاتي، والجمهور بيتعصب منها جدا وبيقول عليها نصابة. وبيقف المساعد يكلم الصحافة علشان يقلل من حجم الفضيحة، بس بيتسحب تشارلي من وراه وبيروح عند أوضتها وبيقول لها إنه مصدقها، وبيطلب منها تعمل له جلسة تحضير في بيته، وبيضحك عليها وبيقول لها انه بيصدق في السحر علشان يشوف تصرفاتها ويكتبها، وبيقول لها انه هيساعدها تقابل ناس مهمة وترد جزء من كرامتها اللي راحت في العرض. وبتقول له أركاتي انها هتجيله نص الشهر. وبعد شوية بيجي ميعاد الجلسة وبيقعد معاها حوالين الترابيزة فيوليت وروز وجورج وتشارلي، وبيكونوا بيسخروا منها، وبتبدأ تحضر الأرواح وبتقول لو الروح موجودة تخبط خبطة واحدة ولو لأ تخبط 2، وبتعرف ان في روح محتاجة تتكلم مع حد من اللي قاعدين، بتفضل تقول اسمائهم لغاية ما بيجي اسم تشارلي وبتسكت. وبتعرف أركاتي انها عايزاه هو، وبتسأله لو كان في حد ميت من قريب عايزاه يتواصل معاه، بس بيقول لها تشارلي ان مفيش حد، وما بتعرفش الروح دي. وبتقوم وبتشغل موسيقى وبتقرر تدخل في غيبوبة علشان تعرف اكتر، بس بتتقطع الكهرباء وبتفقد أركاتي الوعي. وبعد شوية بتفوق، ولما بتفوق بتقول لهم انها حاسة ان في روح في البيت، بس الروح دي مش شريرة، وبتحاول تعرف منهم لو شافوا اي حاجة، بس بيقولوا كلهم ان مفيش حاجة ظهرت. وبعدها بتستعجل عشان تمشي قبل العاصفة ما تبتدي عشان الجو وحش، وبترجع للفندق وبيبدأ تشارلي واصحابه يضحكوا عليها. ولما بترجع أركاتي للفندق بتفضل تبحث عن اللي حصل لانها اول مرة تشوف حاجة زي دي. وبعد شوية بتزهق وبتنام، وفي بيت تشارلي بيقول لروز انه خد كل المعلومات اللي محتاجها وازيد كمان علشان يقدر انه يخلص الكتاب والفيلم، فبتقول له روز ما ينامش وينزل عشان يكتب معلوماته وهي لسه في دماغه، وبينزل وبيصب مشروب وبيلاقي الموسيقى شغالة وبيطفيها. وفي العاصفة بره بيضرب البرق بيت تشارلي، وفجأة بتقع كوباية من تشارلي لما بيشوف قدامه شبح مراته ألفي، وبتفضل تبص للبيت بقرف وبتقوله انه غير شكله وانها ما سافرتش غير اجازة اسبوع واحد بس. وبعدين بتدخل للأوض الباقية وبتلاقيها متغيرة هي كمان، وحتى التحف الأثرية بتاعتها مش موجودة، وبتشوف لبس روز وبتقوله انه اكيد بيخونها واكيد الست دي هي السبب في التغيير اللي حصل. بس تشارلي بيفوق من صدمته وبيقول لها انه اسف بس هي ميتة، وبتروح ألفيرا عشان تضربه بس ايديها بتعدي منه بسرعة، وبتبص في المراية وبتلاقي نفسها مش ظاهرة فيه، وبتعرف ان كلام تشارلي صح وبيصرخوا هما الاتنين،
وبتكون روز قاعدة في أوضتها وبتسمع صوت صريخ تشارلي، وعند تشارلي بيكون قاعد مع ألفيرا وبيحكي لها وبيقول لها إن وهي في سباق الخيل وعملت قفزة مرعبة ووقعت على رقبتها وماتت، وبعد كده سموا القفزة دي باسمها، وبيقول لها إن هي شبح. وبعدها بتيجي روز وبتسأله بيكلم مين، فبيقول لها ألفيرا، بس ما بتكونش روز شايفاها وبتفتكر إن هو سكران. بتسأله ألفيرا مين دي، وبتعرف إنها مراته. بيفضل يرد على ألفيرا وبتفتكره روز بيرد عليها، وبيحاول يوضح لها إن أركاتي أكيد حضرت روح ألفيرا بالغلط، بس روز ما بتصدقوش وبتقوله واضح إن أنت مش فايق، وبتطلب منه يروح ينام وهي كمان هتروح تنام. وبيشتم ألفيرا لما بتتكلم معاه، وبتفتكره روز إن هو بيشتمها هي. وتاني يوم بيروح جورج وبيشوفه وبيقوله إن اللي حصل ده ممكن يكون من الحبوب اللي هو خدها، بيطلب منه يوقفها. وبيخرج لروز وبيعتذر لها وبيقول لها إنهم لازم يتحركوا عشان يروحوا في موقع التصوير بتاع أبوها. وبيروح هناك وبيتكلم مع أبو روز وبيقوله إنه هيسلموا الفيلم في أقرب وقت. وبتيجي بطلة الفيلم وبتكلم تشارلي وبتقوله مين اللي بتلهمه في الكتابة، وبتقرب منه روز وبتقول لها إن هي أكيد هي اللي بتلهمه. بس فجأة بتظهر ألفيرا قدامه وبيشتمها، وبتفتكر الممثلة إنه بيشتمها هي. وبعدها بتروح لروز وبيقول لها إن ألفيرا موجودة في الاستوديو، وبتطلب منه روز إنه يروح ينام ويرتاح لأن شكله لسه تعبان من امبارح. فبيتعصب تشارلي وبيقول لها إنه مش عايز ينام. وبتيجي ألفيرا وبتقوله إنها فاكرة الوقت اللي كانوا بيقضوه سوا، وبيشتمها وبيقول لها تبطل كلام وقح. وبيجي أبو روز وبيقوله إزاي يتجرأ يكلم بنته كده وبيضربه. بعدها بيرجع للبيت هو وروز وبتقوله الحاجة الوحيدة اللي هتخلي بابا يسامحك هي إنك تسلمه فيلم حلو. وفي الفندق بتحاول أركاتي تحضر روح جوزها اللي مات بس ما بتعرفش. وتاني يوم بيكون تشارلي قاعد بيكتب وبيتكلم مع ألفيرا وبيقول لها ليه ظهرت، فبتقوله إن ده بيتها وإنها مش هتقدر تمشي ولا ترجع زي ما كانت لأنها ما تعرفش هترجع ازاي. وبتشوف الخادمة إيديس وهو بيكلم نفسه، وبتروح بسرعة وبتقول لروز، وبتقرر روز إنها توديه مصحة نفسية، بس بيترجى ألفيرا إنها تعمل أي حاجة علشان روز تصدقه. وبتبدأ ألفيرا تعزف على البيانو وبتقول لروز إن دي خدعة تنويم مغناطيسي، وبتسيبه وبتدخل أوضة تانية. وبيروح وراها وبيقول لألفيرا تعمل حاجة تانية عشان روز تصدقه، وبتطلع صباع روج وبتفتحه وبترسم على صورة روز. وبتكون روز شايفة صباع الروج طاير في الهوا وبيرسم على صورتها، وبتصرخ وبتفقد الوعي. وبعد لما بتفوق بتروح روز لأركاتي في الفندق وبتقول لها إن روح زوجها الأولانية رجعت. وبتتحمس أركاتي وبتقول لها إن دي مكافئتها بعد سنين الشغل الكتير، وبتسألها لو كانت شارلي بيقدر يلمسها، بس روز بتغير عليه وبتقول لها إن بتتمنى إن هو ما يكونش بيقدر يلمسها. وعند تشارلي بيكون بيتكلم مع ألفيرا وبيقول لها إن لازم يكتب النص، وبتقوله إنه ما عرفش يكتب حاجة من وقت ما ماتت لأنها هي اللي كانت بتساعده في الكتابة، وهي كمان اللي كانت بتكتب كل حاجة بداله. وبتقعد معاه في المركب في البحر وبتفضل تديله أفكار للكتابة. وبيكون تشارلي مبسوط من الحبكة الدرامية اللي قالت له عليها. وعند روز بتقول لها أركاتي إنها ما فكرتش في مرة إنها حضرت روح حد مات هتحب ترجعها، وإنها ما تعرفش إزاي تطرد روح ألفيرا. وبتترجاها روز عشان ترجع ألفيرا لأنها مش حابة حد يشاركها في جوزها، وبالذات لو الحد ده كانت مراته القديم. وبتقول لها أركاتي إن هما كانوا بيسخروا منها ومن شغلها، بس روز بتعتذر لها وبتقول لها أركاتي إن هي هتسافر لحفلة وبعد لما ترجع تبقى تساعد علشان هي هتمشي من الفندق علشان مش هتقدر تتحمل تكاليف. بس روز بتقول لها انها هتفضل وانها مستعدة تدفع فواتيرها واي حاجة عايزاها مؤقتا لغاية ما المشكلة تتحل. وبتوافق أركاتي لانها فرصة كويسة ليها. وبتكون ألفيرا قاعدة بتملي تشارلي اللي هيكتبه، وبيخرج بالليل عشان يسهر معاها. والجرسون بيستغرب ليه تشارلي بيطلب مشروبين مش مشروب واحد. وبتقعد ألفيرا وبتقوله انها مشتاقة ليه، وبتسأله لو كان بيحب روز، وبيقول لها ان هو بيحب روز جدا بس مش زي ما كان بيحبها هي. وبتكون روز قاعدة في البيت وبتبص لصورة ألفيرا مع تشارلي وصورتها معاه وهي غيرانة منها، وبتسمع صوت العربية وبتخرج وبتلاقي تشارلي رجع بس ما بيكونش هو اللي كان، وبيقول لها انه كان مع ألفيرا. ولما بتيجي تتعصب منه بيقول لها انه خلص الفصل الأول من الفيلم، بيقول لها ان ألفيرا ساعدته فيه. وبتروح روز للمكان اللي فيه ألفيرا وهي مش شايفاها، وبتقول لها انها راحت لأركاتي وهترجعها للمكان اللي كانت فيه. وبتمشي وبتروح لأوضتها وبتسيبهم هما الاتنين. وبيروح وراها تشارلي وبيقول لها ان المفروض تكون فرحانة لانه خلاص هيحقق حلمهم في ان هما يدخلوا هوليوود وهيكتب فيلم ناجح. وبتفضل روز تفكر في كلامه وبتفتح اوضتها وبتقوله ازاي ده هيحصل، وبتقوله انها بتغير بس هو بيقول لها انه بيحبها هي وبيبدأ يقرب منها. وعند أركاتي بتصحى من النوم بتلاقي ألفيرا جنبها على السرير، وبتقول لها ألفيرا انها مش هتسمح ليها انها تخرجها من العالم ده وانها جت علشان تفضل فيه. بس أركاتي بتفتكر انها بتحلم وبتلف وشها الناحية التانية، بس ألفيرا بتقوم وبتولع نور الأوضة وبتفضل تخوف أركاتي عشان ما تتجاهلهاش، وبتقدر تثبت وجودها ليها. وتاني يوم بتهدد ألفيرا تشارلي انه ما يقربش الروز تاني. وبتروح إيديس لروز وبتسألها عن الغدا، وبتستغرب روز لما بتشوف إيديس بتعرج على رجلها، وبتقول لها إيديس ان كان في زيت على السلم ووقعت من عليه وهي نازلة. وبيتكلم تشارلي مع المخرج وبيقوله انه هيسلموا الفصل التاني قريب،
وفجأة بتظهر ألفيرا قدامه وبتحاول تكسر الأطباق، وبيلحقها منها وبتيجي إيديس وبتقول لروز إن الحكام اللي هيحكموا على الحديقة بتاعت بيتها جم. وبتكون روز بتهتم بحديقة بيتها من زمان عشان تكون أجمل حديقة، بس لما بتخرج للحديقة مع الحكام بتكتشف إن الشجر كله مقصوص وبايظ وشكله وحش، وبتكون ألفيرا هي السبب. وبتروح أركاتي لجمعية التحالف الروحاني، وبيقابلها رئيس الجمعية وبيتهمها بالاحتيال بسبب العرض اللي حصل، بس هي بتقوله ان هي قدرت تحضر روح وفيها تجلي من المستوى العاشر، وبيتريق عليها وبياخد منها بطاقة عضويتها وبيقصها وبيقول لها تمشي من المكان. وبتروح المساعدة بتاعته وبتقول لها تقابلها كمان ساعة في السر، وبعدها بتقابلها وبتقول لها انها مصدقاها، وبتديها وصفة طرد أرواح سحرية وبتكتبها منها أركاتي، وبتمشي المساعدة عشان ترجع الكتاب. وبيكون تشارلي عامل حفلة عشان يحتفل بالفصل الأول اللي كتبه، وبتحط ألفيرا لروز حاجة في المشروب بتاعها، وبتقوم روز وبتفضل تتنطط وبتقلع هدومها، وبتكون ألفيرا حطت لها من الحبوب بتاعة جورج، وبعدها بتنزل في النافورة بهدومها. وتاني يوم لما بتصحى بتروح وبتعتذر لتشارلي على اللي حصل، وبتقوله انها ما كانتش عارفة هتعمل ايه من غير ايدنا الطباخة بتاعتها، لان هي بتعمل لهم كل حاجة. بس بتكون ألفيرا عندها وبتفضل تحدف السكاكين عليها، وبتهرب إدنا وهي مرعوبة من المكان وبتقول لهم ان المكان ده ملعون. وبتكون أركاتي سابت الفندق وبتحضر الوصفة اللي خدتها، وبتساعد ألفيرا تشارلي انه يخلص الكتاب، وبتطلب منه ما يقولش روز انه خلصه دلوقتي. وبعدها بيروح للمطبخ وبتكون روز محتاسة لانها مش بتعرف تطبخ، وبتقول لتشارلي انها حابة يرجع ينام معاها في الأوضة تاني، وانها عرفت قد ايه بتحبه في الوقت ده. وبيروح تشارلي وبيتمشى مع ألفيرا في الغابة، وبعدين بيواجهها وبيقول لها انه مش هيقدر يكمل معاها لانه عايش وهي ميتة، وبتكون مش عارفة تلمسه لان مش معترف بوجودها زي الاول. ولما بيرجع للبيت بيتفاجئ ان في طبق وقع وراه، ولما بيبص لفوق بيلاقي دولاب الاطباق كله على السطح، وبيقع عليه بس بيبعد عنه في اخر لحظة وبيتعور في دراعه بس. وبتعالجه روز وبتقوله ان ألفيرا اكيد عايزة تقتله، بس تشارلي بينكر وبيقول لها ان ألفيرا بتحبه، بس روز بتقوله انها هتقتله عشان يبقى ميت زيها ويكون معاها. وبتحاول تتصل بأركاتي بس بيقولوا لها انها سابت الفندق، وبتاخد روز الآلة الكاتبة وبتدخل تستخبى هي وتشارلي في الحمام، بس تشارلي بيعترف لها انه خلص الكتاب. وتاني يوم الصبح بيرن تليفون البيت، وبتروح روز ترد عليه وهي بتتسحب عشان ألفيرا ما تسمعهاش، وبتكون أركاتي هي اللي اتصلت، وبتقول لها روز ان ألفيرا حاولت تقتل تشارلي، وبتقول لها أركاتي ان ألفيرا اتحولت لروح شريرة وانها بتحضر الوصفة اللي هتطردها، وبتقول لها روز انها هتجيلها في اسرع وقت. وبتقول لإيديس تصحي تشارلي وتقوله ان هي مشيت، وبتركب عربيتها وبتروح إيديس تصحيه وبتسمعه بيقول انه بيحبها، وبتفضل واقفة مستغربة بس هو بيكون بيكلم ألفيرا، وبنشوف ان هي عايزة تقتله وبتهدده بموس الحلاقة. وبتقول له إيديس ان روز خدت العربية وراحت مشوار، وبتتصدم ألفيرا، وفي نفس الوقت بتكتشف روز ان فرامل العربية مفكوكة وبتحاول توقفها بس بتقع من فوق التل وبتموت. وبيعرف تشارلي وبيفضل حزين عليها، وبيجي كل الناس عشان يعزوه، وبيروح لألفيرا وبيفضل يزعق معاها، بس ألفيرا بتعتذر له وبتقوله ان كانت فاكراه هو اللي هيموت وان روز ماتت بالغلط. وبيشوفوا ابو روز وبيقول لجورج يروح له وياخده على مصحة نفسية وبيحولوه لمستشفى المجانين. وبتقول له ألفيرا ان هي مش حابة تكمل معاه وحابة ترجع للعالم بتاعها، وبتهربوا من المستشفى عشان يروحوا لأركاتي، وبيروحوا لها وبيقول لها ان ألفيرا معاه وبتحضر الوصفة. ولما بتخلصها وبتخلص الطقوس بتكتشف انها عملت حاجة غلط، وبتحضر روح روز كمان بالغلط. وبتروح روز وبتتخانق مع ألفيرا لانها شايفاها دلوقتي، وبيقولوا هما الاتنين ان تشارلي بيحب نفسه ومحبش حد فيهم. وبتقول لها ألفيرا ان دي الحاجة الوحيدة اللي اتفقوا فيها مع بعض. بتحاول أركاتي تحضر الوصفة تاني وبتحضر روح جوزها دونالد بالغلط، وبتفرح وبتسيب المكان وبتمشي معاه. وبينجح الفيلم اللي تشارلي كتبه جدا، وبيقول له أبو روز انه بيتمنى لو كانت موجودة، بس بيكتشف ان في صحفية جاية وبتتهم تشارلي انه نصاب ومحتال، وكل الكتب بتاعته اللي كتبها كانت لكاتب مكسيكي، وان تشارلي اقتبسها كلها منه. ويبص وبيشوف ألفيرا وراها وبيعرف انها كانت بتضحك عليه ومفهمه ان هي بتكتب له، بس هي كانت بتسرق الروايات المشهورة حتى الفيلم كمان. وبيخرج من الاستوديو وبتدوسه عربية، وبيقوم عشان يزعق للي خبطه وبيقول انه كان هيموت، بس بيكتشف ان اللي بتسوق العربية روز، وبتقوله ان هي كده خلاص قتلته. بيبص وراه وبيشوف جثته واقعة في الارض وبيعرف انه بقى روح زيهم. وبتركب ألفيرا مع روز وبيسيبوه وبيمشي، وبينتشر خبر ان تشارلي الكاتب المشهور نصاب وما بيعرفش يكتب. ولحد هنا بيكون خلص فيلمنا. وحابة اقول ان اللي بيحضر العفريت وما بيعرفش يصرفه يعرف ان العفريت هيقرفه. ما تنساش اللايك والشير وقول لنا رأيك في الكومنتات، وقول لنا ايه الفيلم اللي حابب نلخصه لك.